السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ازيكم عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. ربنا يجعله شهر العتقاء من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اشف كل مريض وارحم موتانا موتى المسلمين، اللهم امين. النهارده بقى ابدا معاكم احضر معاكم هنا الفطار زي ما انتم شايفين كده. هنا هقلي معاكم هنا البطاطس الشيبسي. طبعا انا كنت عاملاه معاكم قبل كده. الطريقة هنا ان انت هتجيبي البطاطس وهتقشريها وهتعمليها بالشرايح بالشكل دوت. او مثلا لو انت هتعمليها برضو صوابع فانت هتجهزيها. هنا بتغلي بقى هنا معاكي المية وبتضيفي عليها المية بعد ما تتغلي زي ما انتم شايفين كده، وبتحطي بقى ايه شوية ملح. ولو عندك مثلا الكركم اما هتحطي لها معلقة او من اللي هي بتاعة الكاري اللي هي بتاعة الرز البسمتي هتحطي لها التوابل بتاعتها، بتحطي منها معلقة بتديكي طعم الفراخ، وطعمها بيبقى جميل جدا في أي أكل، وبرضه بيديكي اللون اللي هو الذهبي أو اللون المصفر الجميل. النهاردة بعمل هنا جنب الشيبسي اللي هو البفتيك. فأول حاجة عملتها إن أنا عملت الشيبس وجهزته الأول لأنه بياخد وقت كتير. طبعا بعد ما المية ما بتبرد يعني بعد ما بتغلي بضيفها للبطاطس بخليها لما بتبرد بتكون شربت الملح والتوابل، بحط لها معاه برضو مع المية بخل، وبتتقلي تبقى معاكي زي العسل. وهنا بقى معاكم زي ما انتم شايفين كده. آه عملت بقى هنا شوية رز بالشعرية، طبعا لا غنى عنه في كل بيت. طبعا هنا ما كانش عندي شوربة لأن اللحمة هنا هعملها بفتيك. فهنا غليت مية وحطيت لها مكعب ماجي. طبعا لو مش حابين برضو مكعب الماجي مفيش أي مشاكل. شوية فلفل أسمر مع شوية ملح وخلاص. هو كفاية بس الإيه معلقة السمنة اللي انت بتحطيها بتكون سمنة بلدي وجميلة كده، بيديها طعم إيه أفضل. طبعا الرز هنا بقى خلاص بقى هنا هسيبه بقى يتشرب ويستوي براحته، ومسافة ما يغلي أوطي على النار يستوي براحته. وهنا يكون عندي الشيبسي كان هنا جاهز. زي ما انتم شايفين كده مقرمش وجميل وحاجة يعني ما شاء الله. طبعا الكمية دي أنا عملتها علشان الفطار النهاردة معتمد على الشيبسي جنب البفتيك وجنب الأكل، بيبقى طعمه برضو ايه مميز. وطبعا الأطفال كانوا طالبينه مني. وهنا بقى معاكم هنا البفتيك طبعا أنا طلبته هنا من الجزار، فعمله لي هنا ما شاء الله اللهم بارك. يعني بيعملوا طريقة جميلة جدا، وزي ما انتم شايفين كده مفروض يعني حاجة يعني فوق الروعة. مش عارفة اوصف لكم حمار اللحمة وحاجة جميلة جدا يعني. مرققه حاجة يعني فوق المستوى يعني الأعلى حاجة. بيعملوا هنا ما شاء الله يعني بمزاج وحاجة كده. الصراحة لحمته جميلة جدا. طبعا ده محل عندنا يعني في المنطقة، هو محل المعلم مختار. فلحمته جميلة جدا. وهنا بقى ايه التتبيلة بتاعته، هنا فصين توم مهروسين على ملح على فلفل أسمر على معلقة خلطة يعني ايه كمون على كزبرة والكلام دوت، معلقتين خل. وبتبل فيها اللحمة بالشكل ده أكنك بتتبلي فاليه يعني ايه زيها زي الفاليه أو زي السمك، بس ما تكتريش الخل. زي ما انتم شايفين كده بسيبها بقلب التتبيلة لحد لما بشوف اللي ورايا يعني بتاع ربع ساعة ولا حاجة. وبكسر عليها هنا البيضة وبقلبها في قلبيها بحيث ان هي ما تاخدش مني كمية يعني كبيرة. وهنا البقسماط بحط هنا بقى ايه بضيف على البقسماط كلها بالشكل ده. كل ما تشرب بقسماط بتكون جاهزة على القلي. طبعا ده كله كان تحضيرات. وهنا معايا الزيت. طبعا بقى ربنا يسهل والزيت يرخص شوية علشان الواحد خلاص. انا كل يوم والتاني بشتري ازازة يعني سبحان الله، ما كنتش بعملها انا في الايام العادية. زي ما انتم شايفين كده هقلي بقى معاكم هنا اللحمة. ومعانا بقى هنا شوية صلصة جميل كده بالبصل مع حبتين بطاطس مكعبات بالشكل ده. حبيت اعمل حاجة جنب الرز يكون يعني طبيخ جنبيه. ومعانا كرومباية هنا. طبعا الاكل دوت مجمعنا يعني على سفرة واحدة، فحبيت ان انا
اعمل تشكيلة حلوة كده من الاكل. طبعا هنا حسيت ان في حاجة او لون طالع من الحلة فمقدر كده، فقلت ابص عليه اشوف في ايه اللي في النار وكده. او زي ما شايفين كده حطيت معلقة هريسة مع السمنة والبصل، وهبدأ ان انا اقلل المحشي. وكان معانا هنا بقى الكرنبة بسلقها، او زي ما انتم شايفين كده. هبدأ بقى ان انا اوضبها واجهزها معاكم. طبعا دي بقيت الكرنبة بعد ما تتسلق وتتخلص اهو. بضيف هنا بقى التوابل، هنا بقى ايه خلطة المحشي دي بتتجاب من عند العطار، ومعلقة فابريكا مع معلقة شطة مع معلقة قرفة، بتخلي طعم المحشي يجنن، يعني طعمه مميز جدا. وجربوا الطريقة دي واعتمدوها وان شاء الله هتعجبكم. طبعا زي ما انتم عارفين رمضان بيحب الاكل ويحب اللمة، وكل واحد لما بيبقى صايم بيبقى نفسه في حاجة معينة فبيطلبها. فانا هنا بقى ايه، اطلب وانا انفذ. يعني ايه، واحد يطلب والتاني يدفع والتالت ينفذ. يلا الحمد لله. زي ما انتم شايفين كده دي كان اخر الكرومبا والمحشي كان خلص معانا اهو. طبعا انا حبيت ان انا اجهز يعني اكتر. وهنا بقى المية ديك عشان هغسل فيها الخضرة. الخضرة هنا هتبقى شبت وبقدونس وكزبرة. طبعا انا بجيب كميات كبيرة بحيث ان انا اشيل نصها بالفريزر من الكرنب، وبشيل نص الخضرة برضو من الفريزر. بكون عندي تقلية وباجي في يوم كده بكون بعمل أكل، بتكون عندي حاجة يعني حاجة المحشي جاهزة ما عليا لما اطلع التقلية والخضرة برضو عالجاهز كده، واروح لفة المحشي على طول. هنا كان خلاص يعني عملت المحشي ولفيته، وهنا كنت برضو طيبته، فما حبيتش ان أنا اطول معاكم. وهنا كان الاكل والسفرة جاهزة. ويا رب يكون عجبك فيديو النهارده. متنسوش بقى الاشتراك واللايك وتفعيل الجرس فضلا وليس امرا. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.